نيجي بقى للسؤال المهم، ليه المضادات الحيوية اللي بنعتبرها سلاح الجبار بتكون عديمة الفايدة تماماً في الحرب دي؟ بصوا، فكرة المضاد الحيوي عاملة زي المفتاح المتخصص اللي معمول لقفل معين بالملي. البكتيريا عندها القفال دي اللي المضاد الحيوي بيعرف يستهدفها، لكن الفيروسات ما عندهاش القفال دي من الأساس. يعني مثلا في مضادات حيوية زي البنسلين، مهمتها كلها إنها تكسر الجدار الخلوي اللي بيحمي البكتيريا فتموت. أنواع تانية بتستخدم مصانع البروتين اللي جوه البكتيريا اللي اسمها الرايبوسومات، فبتمنعها إنها تكبر وتتكاثر. وهنا بقى بنوصل للنقطة المحورية، اللحظة اللي بتوضح كل حاجة وبتكشف لنا حجم المشكلة اللي بنتكلم عنها. الإجابة ببساطة تخض هي إن الأهداف دي مش موجودة أصلاً في الفيروس. الفيروس ما عندوش جدار عشان نكسره، وبيستخدم مصانع البروتين بتاعت خلايانا إحنا عشان يتكاثر. يعني محاولة علاج فيروس بمضاد حيوي زي بالظبط محاولة فتح علبة تونة بمفتاح شقة، أداة غلط تماماً للمهمة الغلط. وهنا الموضوع بياخد منحنى أخطر بكتير. استخدام السلاح الغلط مش بس ملوش فايدة، لا دي كارثة بتغذي أكبر تهديد صحي بيواجه البشرية في القرن ال21: مقاومة مضادات الميكروبات.